حنما ومصطفى ولا
يعني عملت لي كده؟ كده خلاص. في مصطفى بتعمل ايه؟ ده والله يخرب عليكي والله ربنا. عشان كده عشان كده انا مش عايزه اي حاجه. بص يا جماعه ده كده ممكن كل يوم هو انت مجنونه؟ انا اطفي البتاع ده. انا مجنونه عشان انا طب اطفي البتاع ده ما بهزرش. مجنونه وبوليتي. بوليس ايه؟ انت مجنونه ولا ايه؟ عايز تروحي بلد الكروشة؟ والله يخرب عليكي والله انت بتعمل ايه؟ والله يا جماعه